الكريم والجمهور اللي عزيز عليه انا كيما دار الفيديو البارح اللي كيصور سي نور الدين. بزاف الناس جاو عندي في الكومونتير قالوا انا فرقت بيناتهم، انا درت هادي انا درت هادي انا درت هادي. وفاش جا هو بينا نشوفوا، انا قلت ليه في الفيديو اللي الاخراني قلت ليه ورينا خويا الارباح، نشوفوا الارباح اللي كتشدو، حيت سي نور الدين كيعطي واحد المبلغ اللي قليل بزاف. بغيت نعرف انا شحال كيشد، قلت ليه وريني وجيت لهنا وتلاقينا وجاب لينا شي وراق قال لنا ها هما. قلت ليه انا وريني، انا هاد الوراق ما تيقدهمش، ورينا خويا المبلغ في التليفون، حلينا لاشين. جا في الاول ما طلبنا باش يحل لينا لاشين وداكشي، في الاخر المهم حلينا لاشين، شفنا لقينا واحد المبلغ اللي كبير بزاف. درنا شحال دخل غير في 2018 لقينا واحد المبلغ اللي كبير. فاش درنا شحال دخل في من 2017 لقينا عاوتاني واحد المبلغ اللي كبير بزاف. وفاش ورينا هادشي قال لك اودي لا الشركه اللي تقدر نصبط علينا، لا الشركه اللي تقدر. وجا علي قال لي شكرا حيت وريتيني، شكرا هادي شكرا هادي. وفي الاول فاش دخل جا كيغود كان بغى يضربني، وفارقنا ولد سي نور الدين وبنته حفصه مسكينه هي اللي فرقتنا. وجا قال لك بغى يضربني. وشفنا الارباح ولقينا هاد الشهر هذا واحد الثمن عاوتاني اللي كثير بزاف. وهادشي اللي كاين اخوتي سي نور الدين غايقول لكم داكشي اللي عنده، ومن بعد نكمل لكم انا. السلام عليكم الجمهور الكريم والجمهور اللي عزيز عليه انا، ودوك اللي ما تيبغوني حتى هما عزاز عليا. انا غادي نقول لكم الكلام تاع الحقيقه طلع الله. هاد السيد بعدا هو قدامي هاد الكتاب، هو غادي ياخذ فيا الله الحق. بين هاد السيده ماشي صيفط ليه ولا شي حاجه، سبب صيفطوا لي سيدي ربي باش نعرف. انا عرفتوني اخوتي ما قاري ما عرف والو، يجيب لي الوراق يحط لي الوراق، ما نعرف حتى شي حاجه في هذوك الوراق. هذا جابوا لي الله سبحانه وتعالى. وجبت واحد السيد دير فيه حتى هو الثقه، وجبت بنتي قاريه مزيان، وجبت هذاك السيد تيقول لي شي لباس عاود حتى هو. قلت له بعدا خويا باش تصنف. كي دخلنا بعدا بطنوا د المخاسمه ديال الاولى. تنقول لكم انا دابا الا كشي اللي بقلبي وراني سخفان وراه ما نعسش الليل كامل وما نعست، بحال فقت بحال راسي دايخ عليا ما عرفتش. الله مطلع بيا حيت هاد الصدمه جاتني في شكل انا دايرني في هذاك اليوتيوب، دايرني انايا واجهه ما نعرف يفهموا هضرتي، دايرني انايا واجهه بحال تيلعب بيا حتى الاخر وطلقني. ملي بينوا لي هذوك الناس هذا المبلغ بحال قلتي مثلا 4000 ريال تناخذ فيها انا درهم ما عرفتش علاش. وتيقول لي الشركه، انا ما عرفت هاد الشركه واش هاد الشركه خدامه معانا ولا حنا اللي خدامين عندها، ما عرفتش. انا هادشي تيقول لي والله الشين في سميتي انا، الكونت تاع البنكه ما في سميتي انا، في سميتو هو. انا الله تيجيب لي ديك البركه وتيجيب لي مع هذيك الورقه باش تيتيري الفلوس وتيجي لي هكا، وتنقول بسم الله تنشدهم. انا ما تنعرف هذيك البركه اللي تعطيني الله اللي مطلع بيا، ما تتقدني لا فضو لا مع امي نحط لها ما تاكل في الثلاجه لا حتى حاجه. هادشي راه تصدمت وتلفت كاين الله. اللي بغيت نقول لك اخويا، لا انا نسميك كي قلتي انا خوك وانا في شكل ومطلع عليا على الغدر. نهار ملي جبتك لهنا وجبت هاد الناس، ملي بديت تجي داك الفيديو خصني نكون معاك انا جالس. قال لي قلتي ما تتغدر ما تدير والو، خصني نكون قاعد حداك انا وقول لي اجي نفهموا الناس باش انت تقول هضرتك وانا نقول هضرتك. واش انا بغيت نعس في قبري؟ واش هاد السيد نجي على هذا ولا نجي عليك انت؟ وانا منين نعس في قبري منين بغي يحاسبني الله كي بغيت ندير مع صدر ربي؟ انا ما بغيت والو خويا الحمد لله. انا حامد الله كنت عايش انا امي هي بالعدس والبصاره واللي كنت ناكل انا مع امي، الحقاش هي اللي عندي. مرت انا ما عرفتش، مرت ما يخليك ليه الله. واش من القضيه ما تنسى. كيفاش قال لك انا نعطيك 2 المليون ويقول للدري قال لي امام الله، قال لي انا نعطيك 2 المليون نمشي نقبضها لك هكا. سماني عند يونس قبالي قال لك نمشي نقبضها عنده ونجي نمد لك هذاك يونس. وهذاك كلمه اللي فيها باقي كاع ما كاينين الفيديوهات فين ما مشيت تيكلموني وتيديروا معايا مزيان. هو وسفيان، سفيان هو بلا لي الدار انتم تشوفوا فيها وتنمشيو تنتكرم عندهم بلا حتى حاجه.
جا حرم عليا حوتي ما باقي عرفت ليه نبيعو ما حتى حاجه، بقيت معاه ديرني هكاك فابور تيدي بيا وتياكل بيا الفلوس وتيدير، وانا حشومه عليك اخويا وقلتي داير فيا الثقه وانا ما قاري وتديني فين ما وين ما تنمشي معاك ولعب ليا بعقلي وتنتم غادي معاك. علاش؟ حيت انا امي ما قاريش ياك، ولكن كاينين الرجال بحال هذا بغيت ندعي معاه الله يستر ليه، ولكن تبين لي ما بقى فيا الحال كي مديتي لي هذوك الفلوس كيما مديتيهمش. المهم انا بان لي داك الشيء بينوا لي الله، شوف شحال ساترنا الله، عام و4 شهور وحنا تنديرو في الفيديوهات وساترني الله، تبغى لي الله نشوف الحقيقه وانا تنمشي كاع البلادات، تنظر البلادات راه تنمشي عندهم الله يعمر هضر اي بلاد هبط ليها تنخلص فيها وتصل، ما تنخلص ماكله كلشي بالجمهور الله يعمر هضر والله يخلي لهم والديهم في اي بلاد تنمشي تنقولها امام الله، اما تنخسر الشريات واكل شارب كلشي ومازال تنجيب معايا البركه تاع الله. كنت تندور لامي تنقول لها الناس دوروا معايا راني جاي عندك امي واش هانيه بعدا بخير، تتقول لي ولا خويا وليدي بخير الله يعطيك ستر الله، وتنتم غادي اي بلاد مشيت لها هكا تنقولها وامام الله راه تيعرفوا هي كذبت عليهم اللي يسمحوا لي طلع نصيد ربي واني حط كتاب الله حدايا. وكاينين شي ناس قالوا بان زعما انا اللي فرقتكم انا اللي درت لكم. لا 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 هذه ما كايناش، يا جا بغى يفرقنا هذا السيد ما تسمحوش ليا انا، جا قال لي انا بغيت نويك ابلغ تاوعك اخويا داكشي تيدخل لكم وبغيت نمشي في حالتي وبقى مع صاحبك. يا ما قالها لي هو كتب سيدي ربي حدايا نعمه امي اللي عزيزه عليا طير عليا يا كذبت والله نطير انا تنقول الواقع. وفاش حل انا قلت لي وريني الارباح في البيسي، حل البيسي لقى هذا الشهر هذا لقى فيه واحد المبلغ اللي قليل من داكشي اللي كيعطيه، وهذا الشيء اللي قلت لهم ها هو القران اخوتي وكلشي. اقسم بالله انا ما بيت لا نفرقهم، اقسم بالله اخوتي ما بيت لا نفرقهم لا والو. جيت وريتهم انا الارباح، وريت لها الارباح وقلت ليه ها انت كتشوف كلشي بعينيك، انا ما بغيتكم تفرقوا ما بغيتكم والو، بغيت انا السيدي جد رزقوا. السلام عليكم. هادشي صابرين صابرين يا بديتي نفتحها يخبرني هادشي. لا اله الا الله محمد رسول الله، انا غادي نخلي لك غير الله، هو اللي غادي نخلي لك عمري عليا بنتي. يا ربي يا مولانا دير لي شي تاويل الخير يا ربي. الله يرضى عليك. والشيخ انا بعدا ملي شفت هاد الشيء اللي شاف لي هاد الدري برد ليا قلبي، فلوس ما غادي نديهم معايا، هو تيقول لك تيعرفني وقبل ما يعرفني داير الطوموبيل ودارو، الله يسهل عليك اخويا انا ما قلت لك حتى شي حاجه في هذاك الشيء. انا الدار باقي ما تزد قبضها امي وبا عطيها لهم محمد الخميس الله يرحمه، هي فاش قاعد انا مع امي انا ما عندي لا دار لا حتى حاجه، عندي هذه البلاصه يديني الله ولا يدي امي، عاد ديك الساعه غادي يبان كل شيء. ما انا طلعتي عليا عرفتيني ما قاري وامي ودير هادشي، غير هذاك راني تفكت، غير هذيك الفيرما اللي داني لها هذاك السيد الحقيقه الله نقولها ما تتعرفوش انت، انا ما تنعرفوش، جا عندي دور لي التليفون كلشي تيدور لي التليفون، قال لي فين كاين سيدي فين كاين لاباس بخير لاباس بغيت نشوفك، جيت عنده جا هنا حدا باب الدار جاب معاه مرسيدس طلع لي داني هنا واحد الطريقه هي لهاد الجي حدانا لواحد القهوه جالسين فيها تيشربوا العصير ولادو صغار تصوروا معايا وتيضحكوا معايا ويقول لي شوف بغيتك تعطيني النمره تاع العرض تاع الله، بغيت نعرض عليكم الفيرما وتقعدوا معايا وانا راني هو صحراوي الفيرما ما فيهش الغش، هادي قلت انا ما فيهش هو الغش ما فيهش الغش، وداني وتصورت مع وليداتو ولادو صغار وفرحين بيا كل ما باني الله ما غاديش يبيوني هذوك الملائكات وفرحانين بيا وعمي نيبا عمي نيبا وقت تصور معنا تصورت معاهم. واحد الوقيته انا ما قدرتش نقول للسيد شي حاجه دارني الجو داكشي امام الله تيسمع والله هو اللي عارف. ومن يجيبوا واحد ديك الصينيه وعرفتي شحال فيها من الدانون بزاف حطوها ليا، انا بيطيح ليا السكر ما عرفش، قلت له داك السيد
قلت شي قال لي ضروري نشرب مع راسك وانا نحل واحد الضروري وانت تقول خويا وعارفني وزيدتني للمقاطعه امام الله. انا ما عرفت كاع المقاطعه في النوبه الاولى. انت قلت لي راه الشعب والجمهور تاعك داير هاد المقاطعه دخل معاهم فيها. قلت لها انا خويا انا مع الجمهور ومع الشعب ومع كل شيء. انا اللي قلتي نديرها درتها معاك وشاد ليا تنشرب انا في هذاك الكاس. حتى قالوا لي الناس مني كملت داكشي وقعدت وما تنقرا انا كومونتير ما تنعاود داكشي ما حتى حاجه. وجاو قالوا لي الناس تيعايبوك وتيسبوك وانت شايفني هز الكاس تاع دانون مالك اخويا ما تحيد وتقول لي لا ماشي السيد واخا يكون حط لنا لا نكون ولا حط لنا شي حاجه ما نقدروا ليه شي حيده. لا خويا هاد السيد راه مقاطع مع هادوك الناس اللي بقاو تيسبوه حيد عليه هاد الضنون. انت شديتيه وبقيتي تتزومي عليه وانا تناكل وانا قاهرني السكر اللي بغيت يطيح لي عيط الماكله باقي ما تحطاش وتنضرب فيه هكا تنضرب فيه وتناكل وتنجي هكا. انا ما ديتش كون انا قاري وعرفت هذاك الضنون انا نفسي بنقول له وحنا قلتي دايرين المقاطعه وجايب لي انا ضنون. انت اللي بغيت تنبهني اللي تتقول خويا وشكون دابا خو من انا راه خو الشعب وخو الجمهور اللي تيبغيني رحمة الله وشكرته. انا راه مغربي حور وتنموت على المغاربه كاملهم. ما كاينش شي حد في المغرب انا ما عزيزش عليه وحتى دوك اللي ما تيحملوني انا خوتي تنسامحهم. انتم دابا حكيت لكم هذا في يدي كل شيء امام الله الا كذبت عليكم. تنقول لكم الصراحه اما تنعرف نكذب. الكذبه يا بغيت نكذب انا ما غاديش نقول فيها امي تمشي لي امي والله يخلي والدي المغاربه كاملهم. انا تنحلف بالله الله يطير عليا امي متي كذبت ولا هاد السيد زاد عليا شي حاجه. داكشي شفتو وشافو حتى السيده اللي شافوا داك الشيء فاش شد راسو ولا تيقول لي لا حول ولا قوه الا بالله. وعباد الله راه بغيت نحماق انا مزوق لكم في الله يفهموني. ولا كاين شي حد اللي بغى يجي يعاود يفهمني مزيان يفهمني. كاينين صحاب اليوتيوب اللي تيديروا اليوتيوب يشاركوا واش جاو عمر عليا الله السنين انا اللي عمرت عليك وفي الاخر بتقول لي الله يعاونك انا غادي ندير مع ناس خوينا هذاك الشيء. انا خليت لك غير الله انا ما نقول لك حتى شي حاجه الله اللي بيناتنا. انا ما نقول لك لا طعام لا والو الله هو اللي تيشوف هو اللي حاضر. وكون ما بالله يفيقني ما يصيفط ليش هذا السيد. هذا السيد انا عندي فيه الثقه التامه امام سيدي ربي نحلف عليه هكا لحقاش بان لي كل شيء بان لي كل شيء وتخلعت ما يتسني لا مرض ولا حتى حاجه الله اللي مطلع. ولكني كاين الله اني تنعاود نقولها لك اخويا انت ما حطيت حداك لا كتاب لا والو. انا هو حاطو امام سيدي ربي هو معايا ما تنكذبش على الجمهور تاعي ودوك اللي تيبغيوني ما تنكذبش عليهم كاملهم ما تنكذب حتى دوك اللي ما تيبغيونيش هو حطيتو. واش بغيت نقول لكم راه الله اللي مطلع عليا ما باقيش لساني بغا يتقال عليا خويا. فاش قال لك دير فيديو وقول لك الدري راه ما حبستوش ما يصوروا حبستو وبغاك تكذب حتى انت معاه. انا والله ما نكذب انايا نكذب الله يطير عليا امي اللي عزيزه عليا في الحياه تاعتي وحق سيدي ربي الا جا فعلا جاب لي هذا السيد بعدا واحد البركه فيها زيت العود وفيها شويه تاع داك الشيء كنحطو لامي. هو الاول قال لي جا شواك ما كنتيش دير معاه هكا علاش بغا يشوان. انا اللي جا عندي في الشعب وفي الجمهور تيعطيوني الفلوس وتيجيبوا لي 100 كيلو ضانون ويجيبوا لي الحوايج لبناتي ولبنتي الصغيره. واش نقول لهم لا؟ واش اللي جا بغا يتصور معايا نقول ليه لا؟ يا الله ضروري معايا في الحقيقه الله. انتم دابا من دارجه واش انا شي واحد منكم يجي يقول لي تصور معايا نقول ليه لا خويا شي فيديو خا دير معايا شي ديكاس حيي لي امي وباغاتي يعيشوا على برا وفي فرنسا وفي الطاليان ما شفت ليه شي ديكاس وتنصيفط ليه ديكاس نقول ليه لا. يا الله واش يبغيني ولا ما تيبغيني يا الله واش نقول ليه لا. انا هكا يفهموا لي هضرت يسيروا معايا بشويه راني سخفان الله ما قديت كاع النوض والله ما قديت يتبعوا معايا هادشي تنقولها شي تنساه وشي تنتفقدو راه الله اللي مطلع بيا. واخوتي راه قادينا واحد القناه لعمي نور الدين عافاكم بيدكم كاملين دخلوا ليها تلقاوها في اول تعليق وغتلقاوها في الديسكريبشن صندوق الوصف. اللي ما عرفاش دخلوا راه يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو حتى هو يبدا من جديد وبيدكم تدخلوا ليها بجد اخويا دخلوا اشتركوا فيها وراه ان شاء الله هي فاش اللي يدير الاعمال ديالو وداكشي ديالو كاملو. وفاش نهار الجمعه جا فاش شفنا الارباح قلت لها اش هادشي ويقول لي
شكرا وريتيني الارباح قدام الناس وشو شكرا وريتيني الارباح. راه ماشي واقيلا الشركه اللي ناصبه علينا هاد الفلوس كاملين كاع ما عارفهم انا واش كاينين. راه نهار الاثنين غنمشي للبنكه غندير فاش كيجيب البنت وحفصه كيجيب ليها الارباح في الوراق د البنكه فيهم لانكوني، شركه معروفه في العالم كامل معروفه وعندها الفروع ديالها في كازا في الرباط في جميع النواحي وكاينه في الامارات وكاينه هنا وهنا، وما تكونش عندها الفيرمون ديالها ما يكونش السميه الشركه الا بغات تصيفط ليه الفلوس خص تكون السميه فيها لانكوني باش عرفنا حنا ياك ما داير جوج كونطات ياك ما كتشد الفلوس في داك الكونط وكتصيفطهم للاخر. حنا ما عرفناش شنو هي هاد لانكوني. الشركه ما يمكنش تصيفط لك بلانكوني، صيفط لك بالسميه ديالها حيت الشركه معروفه وخدامه مع صحابي اليوتيوبر صحابي اخرين كيديروا يوتيوب وخدامه مع هاد الشركه اللي كتدي 30%. وهاد الشركه هادي انا متاكد مليون في المية ماشي كتقول لك ما تصور مع حتى واحد. هاد الشركه اش كتبغي؟ المجموع تحمي لك القناه. وثاني حاجه الا هزيتي شي فيديو مثلا الخونا هزيتي ليه الفيديو ديالو غيحيد لك يضربك بالسترايك ويحمي لك القناه وياخذ لك هي اش تستافد منك تاخذ لك 30%. اما صور ولا ما تصورش هي ماشي شغلها، هي لا فهم الشهر الفلوس اللي تهزو من اليوتيوب يتلاحوا لديك الشركه تهز منهم 30% اللي الخدمات اللي كتقدم زعما راه كتحمي ليه القناه وكتحمي ليه الا زي شي واحد الفيديو تحيدو ليه. هذا هو الدور ديال الشركه. وقال لك اودي في الاول كيغوت جا شنق عليا با يضربني جا ولدو كيما قلت لكم وبنته في حفصه هي اللي فرقتنا الله يجازيها بخير. وجا قال لك اودي في الاخر جا الله يحفظك شكرا هكا وفي الاخر جا خرجنا قال لك صافي غدير فيديو وغتقول هادشي كامل راه وراني الارباح وراني. انا باقي ما شفت لا ارباح لا والو ما شفت والو. دينا خويا للبنكه نشوفوا هاد الارباح هادو. حنا شفنا في اليوتيوب هاد الفلوس هادو شفناهم ما فهم شفنا واحد المبلغ اللي راه السيد كان بيسخف. فاش شفنا الناس شافوا بيسخفوا جاوا قال لك حنا كاع ما عرفت كاع انا كيتلاح داكشي وكيكوبيو ليا داكشي. هادشي اللي كاين اخوتي. وراه القناه ديالو عافاكم دخلوا ليها راه غتلقاوها لتحت ابونيو ديروا ليها ابوني وراه غادي يلوح فيها واحد الفيديو اللي بسيط يقول لكم دخلوا عندي القناه داكشي كلشي غتلقاوه لتحت. والشين ديالكم بيدكم عافاكم طلعوا عليه يولي يدير فيها الاعمال ديالو يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو. وحنا بغينا نشوفوا هاد الارباح هادو بينا نشوفوهم. وقال لي غنعطيك 2 مليون ونص غير فضح هاد الدري يقول لي راه وراني الارباح وداكشي. قال لي لا تيجوني فلوسي ونشوفوا هادشي كامل. واخوتي وهذيك الكونطرا اللي قال لي جا قال لي دايرين فيها عام واش انا ما بسميتي لا الشين ما بسميتي كونت وتيقول لي الكونطرا قال لك مستني معانا كونطرا بين ندير فيها. انا كنت نعطيه ورقيه كاملهم باش بغا يقادوا لي الباسبور يديوني ما عرفت شكون اللي صيفطني للكوت ديفوار. عطيتو لاكارت عطيتو عاود جاب لي الباسبور وجابوا لي لاكارت تاعي وعاود جا قال لي اراهم ليا وعطيتهم ليه. من الثقه ما عرفت انا نكون عرفت انا قرصني شي واحد النوبه الاولى ما غادي نعطيه حتى شي ورقه من عندي انا. وقال لك قوى الباوك في عامين ولا ما عرفت. قال لك عام ديري لي عام قال لك سينا على عام مع هاد الشركه. انا ما سينيت ما عندي شركه ما والو واحد شويه ويقول لي 3 سنين زيدوك 3 سنين. كاينه 3 سنين هنا مكتوب كتاب الله كاينه مكتوبه 3 سنين هنا لتحت هنا وهنا السينياتو تاعو. كي بغى ديما غاديش يشوف هاد 3 سنين عاد بغى يسيني. واش هذا اش بغيت نقول لكم واش انا ما قاريش يفهموا اش تنقول لكم اللي تيقول لي انا خطره تنشد خطره ما تنشد انا معايا الله انا تنقول لكم الحقيقه. مكتوبه 3 سنين هنا وهنا سينا. يلا كي بغيتي ديما تشوف هذيك 3 سنين. قال لي راه كي داروا الهبه بريس داروا لي انا الاولى انا ما عرفت انا كاع انا دابا هاد الشركه واش انا مسيني معها شي حاجه ولا داير معاهم شي حاجه هو اللي في سميتو كلشي. انا ما دار ليا شكون كنتي معقول وكنتي ولد الناس ونعرفك شكل الوالدين اش بنقول لك الوالدين فوتهم الله يعمر هذا غير انا وياك كون كنتي في شكل بغيتي تجي نهار طلع الفيديو الاول والثاني والثالث والرابع والخامس في 15 فيديو بتحبس بتقول يا اجي ندير هاد لاشين انا وياك. هو الناس هادو خبيز عطانا الله انا وياك اجي ندير وياك انا وياك اشين وبيديني وتفتح لي الكونت. انا ما عمرني عرفت الكونت في حياتي انت قلتي ليا وبيتي تقول لي زيد نحل لك الكونت انت تاعك واللي جا غادي يتقسم تما ويمشي لك انت الكونت تاعك وانا الكونت تاعي. بغي يصفى لي قلبي يا ولد ميمتي انا تنقول لك الواقع. وانا ما قلتيت كاع غير الحاجه امك بعدا ما ننساش نهار تندخل عندها تتخبي لي الماكله وتتعطيها ليا. هادي هي الاولى انا مناش خفت ما الله اللي مطلع بيا وراه باقي عندي ما نقول باقي شي حاجه بزاف ولكن انا غادي نصبر
بين اخويا هادشي درتيه ليا هكاك مشيتي درتي فيديو بوحدك وحطيتيه وقعدتي تتقول الهضره وتتبان زعما بشكال ومبري راسك. دابا كون ما توقفتيش ما غاديش تنسحب. انا تنعرف عندك ناس واعرين وذكيين الله يعمرها دار وهما تيقريوك واعرين. هادوك تنحييهم رجال وجاو عندي وتيديروا معايا مزيان بلا ما نسميهم. كاينين ثلاثه الناس صحابك واعرين وتيجيو عندي رجال ما عمري شفت فيهم العيب وكل واحد تيتحضر عليك امام الله. بغيت نقول هذيك الكلمه تيقول لك تهلا في هذا النيبغ مسكين تهلا فيه عطاه عليك الله. واش تيقولوا لك هكاك زعما فرق معاه كل شيء ما تدي ليه والو ما تيبغيو يبينوا. تنقولها واحده غادي نسميه هذاك ما عرفتو حتى الاخر هذاك مول الكلاب نبيل ما ننساش اخويا البحر تيحلف بميمتو هذاك ما يطلع عليا على الغدر مسكين. تيجي وتعطيني الفلوس وتعطيني الفلوس بزايد امام سيدي ربي ما كذبت عليه. تعطيني الفلوس بزايد وتعطي لنا خنوخ حتى هو الفلوس باش يتكسى. هذاك الله يخلي ليه ميمتو راه هو على برا مسكين راه مو مكناسيه هو مكناسي الله يخلي ليه ميمتو من هاد القلب تنقولها. راه كلفني على شحال من الناس مساكن تيعطوني الفلوس تخبيها وتيصيفطوهم ليا وتنساو عليا. علاش هادشي خربق ليا دماغي ما باقيش عارف. الله عاقل على واحد راه مات فرنسا ولا مات فين تيقولوا ليه التازي تحيه لتازا. هذاك التازي مسكين جا معايا هنا وكان معايا الشوايه وعطاني واحد المبلغ زعما غادي يخلفوا ليه الله وعاود صيفط ليا ثاني في البوسطه اللي قلت لي ستريو ولا سميتها ستريو وصيفط ليا فيها الفلوس. هذاك التازي راني تنقولها امام الله هو اللي عقلت عليه حيت هاد السميه خفيفه عندي. تازي مع واحد دري صاحبي سميتو التازي بقيت عاقل عليها. تازي الله يجعل البركه فيه ويخلي ليه وليداتو وصحيحته وتنحيي تازا الله يعمر هذا والمغاربه كامل من طنجه للقويره. وعلاش حشومه عليك ديري انا هكا عيب عليك. علاش كلفتيني على والديا كلفتيني على داخليه في وسط محلي شويتيني درتي ليا اش بغيتي عندي. خليني في الحوت تنبيعي مع صحاب الشعب وانا ولد الشعب نبيع معاهم يستردد ونقعدو هاني جبت لمي 600 تتعرف كيف تصيرها ليا. تلقى الحريره مع الصباح وثلاثه التمرات وتنفطر وتنضرب نفتاحتي وتنقول لهم ويني مشيت للسوق وتنخرجو تيجيب لي الله الخير والبركه وتنخلص الموض لمي وتنقعدو هاني. واش بيني وبين هادشي درتي لي هادشي حيت ما قاريش انا وغير هادشي نتوما سمعوه وتنطلب لكم حاجه وحده وما قريو ولادكم عارفين ربي قريو ولادكم باش ما يطلعش فيهم شي واحد يقول لهم شي حاجه. قريو ولادكم والدراري الصغار اللي يجوا القراوه خويا وتصنتوا لوالديكم. انا عند بني في حياتي عرفتي شنو هو بحال تقول لي شي سم فيا ما قديتش نفيق فقتي بزز. هادشي هادو خلي راسي عار الله. قريو والديكم وقريو ولادكم وتصنتوا لوالديكم وتصنتوا للاساسي تقراو باش ما تكونوش بحالي. انا تشمت ما عرفتش هادشي منين جنازه وقلت لكم في الله يا ما قريو وليداتكم وانتم تصنتوا لوالديكم وتصنتوا للاساسي ثاني تنعاودها لكم. عار الله لي جون قراو اخويا وديروا مستقبلكم. انا راه ما عندي قرايه عاطيني الله دوك اللي قارين هاد البنيه اللي عندي وعندي وحده كبيره عندي هي الكبيره عندي. وهادشي اللي وقع راه يقولوا لكم واش انا فرقتكم ولا لا. الناس ما فاهمين جاو يهجموا عليا. لا خوتي تصنتوا لي تنقول لكم هو راه ما غادي نجي على هذا ولا هذا بغيت الناس في قبري والله ما فرقنا والله لا تجبد لي هذاك الشيء كامل وقال لي بقى مع صاحبك يعطيك فلوسك واستوى هذا الشيء. وهذا الشيء نقولها امام الله لا قلتها امام سيدي ربي. هادشي ما تنخاف ما تنكذب. وكلمه الفراق خرجت منه وسمعتوني انا قلت لي بغيت نتفرق معاه ولا شي حاجه ما سمعتونيش. كون بالصراحه وقال لك انا خوه وهذاك الشيء حطني حداه يقول لي اجي انت انا مغربي حر وانت مغربي حر اجي نحكيو للمغاربه خوتنا اش كاين عاد نعرفك واعر. ولكن انا لقيتيني درتيني غادي يسمحوا لي الجمهور يسمحوا لي اللي بغى يسمعها درتيني بحال شي قرد حطيتيني تتقرد بيا تلعيا قلت لي سير بتدير واحد اخر. وشوف راه الله انا حابني انا ما كنتش تنعرف الجامع
كنت في السجن طبت على قبل امي ومات ليا با وانا باقي صغير في السجن، وخلى ليا خوتي وخلى ليا امي تنتحارب على امي في السبيل وتنمشي للحبس. تعبى عليا سيدنا ودخلت سوق راسي، ما باقيش تندير شي حاجه وديني رحمة الله. وبغاوني الناس بلا اشاره، راهم تيسولها كامله، بغاوني الناس هكاك. وانت دابا شنو زعما درتي لي؟ تعديتي عليا ولاش؟ انا راه حاجه وحده، اما نقول لك لا طعام لا والو، الله بيناتنا، هذا نخليه الله بيناتنا، هو اللي غادي يقبض الحق فينا حنا، الغدا غادي يبينها فيه الله، باش تعرفني انا تنقول الصدق. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. وخذوا شي حاجه راه نسيتها، منين تفقدها نقولها لولادي يبقاو عاقلين على تيعاودوا يقولوها ليا ونقولها لكم. يا كذبت عليكم لا تسمعوا ليا طلعوا نصيد ربي. والتحيه للجمهور، الله يحفظكم والله يخلي لكم وليداتكم، وحنا راه خوت، وهذا راه خويا هو صغير مني وقد ولدي، نبوس ليه راسو. علاش؟ جا فقاني واحد فقيها زعما ما نهضروش. اش بغيت نقول لكم؟ سي باس باكي صابرين بلاتي خويا، بلاتي يلاه طلعت تعيط لي هذاك الشريف بس راه وقتي زيد الشيء. هاد الشريف هذا اللي بغيت نقول لكم الله يرحم الوالدين، راه عنده وليداتو مزوجه، عنده 4 حفاظ الله اش تيقول لهم، 4 ولادو حفايد تاوعو. ها هو كتب سيد ربي يكتب، بغينا 6 هو في قبرو، يا ما قال الصراحه وقال الحقيقه، حيت السيده قاري هو. علاش جبتو معايا؟ حيت قاري وعرفتو مزياني وتيصلي وتيعبد الله، ولكن ها هو قدامه يكذب. انا نكون ليه قصاص في الحمار ونصيد ربي، وتا هذاك هو يقول الصراحه الله. هو خويا الصراحه خويا، داكشي اللي شتي اللي تجبد من البيسي وجبدو هاد السيد، وشتو شحال المبلغ، وشتو اش كاين؟ عاود انت الله كاين. انا الاخوان جا خويا نيبا دقوا عليا في الدار، جابني قال لك اودي راه هذاك السيد داك الدري اللي داير معاه شي تحدي، هذاك قال لي بينا هاد الفلوس اللي تيقبض نيبا ماشي هما الفلوس اللي خص يشد، لان هو تيقول تا هو داير القناه ديالو في اليوتيوب، ويقول له اودي راه هاد الفلوس اللي تشد ماشي هما هادوك. ساق الاخبار السيد اللي معاه قال لي اودي لا انا تنتحدى هذاك اللي تيقول لك بانه تيقول لي انا تنمخر ليه فلوسه ولا شي حاجه. قال لي جيبوا لي بالفعل جا عنده. هي فاش جا دقوا عليا نيبا تفت العشاء، يلا بيت الناس طايط عليا نهار الجمعه. جينا قعدنا جبدوا هذيك الهضره نتاع المبالغ، جاب السي محمد ديك الوراق، شي وراق ديال البنكه وداك الشيء. قال لي هاد الدري ودي انا هاد الوراق هادو انا ما الا هما صالحين انا راه ما تيخش فيهم. ما عرفت، قال لي اعطيني النمره ديال تاش داك. لا يورينا الاناليتيك ديال القناه ديالو كامله، شحال فيها هاد الارباح، تما فين جبت لكم الارباح؟ هو يجبد الارباح، جبد شي مبالغ اللي هي من اللي تيسمعها نور الدين، تنسمعها حتى انا وسمعها حتى هو، المعني حتى هو سمعها. قال لي اودي هاد المبالغ انا راه ما في راسيش، هاد المبالغ الا تديها الشركه او ولا شي حاجه انا ما توصلتش بهاد المبالغ. المبالغ اللي تنتوصل بها هو هاد القدر. حسبوا غير هاد واحد 3 شهور الاخرى لقاو فيها واحد المبالغ اللي هي شويه. تنسول انا ما يمكن ليش نحكم على شي واحد الا ما سولته هو وسولت الاخر. قال لك اودي اللي تنشدوا اللي شدينا، لقينا واحد الفريق كبير ما بيناتهم. داك السيد قال لهاد الوليد اودي الله يحفظك الله يرضي عليك، راه هاد الشيء انا ما كان واضح ليا وما كنتش ندخل فيه، انا كنت ندخل في حدود كذا، نصور من الفيديو تجوني الفلوس من الشركه نعطيه هو سميتو هذا الشيء. الا كانوا هاد المبالغ هو المبالغ كاينه مادام تيعطي داك الشيء سميتو عليه تقبيه حتى هو بينه المبالغ بقاو عند الشركه. هادشي اللي قال هو ما عرفناش واش بقاو عند الشركه واش ما بقاوش عندها. انا القضيه نتاعت واش بقاو عند الشركه ولا ما بقاوش عند الشركه ولا داهم هو ولا داهم الاخر، هذاك الشيء تيبقى بيناتهم. يعني انت توصلتي راه انت خويا اللي تتهضر ما توصلش اخويا باش ما نكذبوا على السيد. انا راه هذاك المبلغ ما عمرنيش ديتو في حياتي. هذا الشيء اللي قلت راه هو اللي كاين. تنقول انا الصراحه يعني كاينه واحد الفرق كبير ما بين الفلوس اللي تيشد نور الدين والفلوس اللي سميت له عليه. هذا الشيء اللي بان ليا انا سميت له. وعاود قلت له الدري الصغير على الله
جبد لي من نهار بدينا اليوتيوب بدا تيقول لي لا هذا الدري تيطير مع هذا تيقول لي لا خليني ندخل هنا ما بغيتش انا هذا القدام بغيت انا نبدا من كل شيء وغادي نعرف منين هو اللي عارفين انا ما قاريش وفيريفينا الوراق لقينا داكشي اللي في شي ورقه انا وبنتو حفصه داكشي اللي تما داكشي اللي في التليفون زايد على داكشي اللي في الوراق وهادشي اللي كاين اخوتي كما قلت لكم القناه ديال عمي نور الدين غتلقاوها تحت دخلوا ليها حتى الفيديو الجاي يدير شي فيديو ان شاء الله في القناه ديالو وغيقول لكم دخلوا عندي راه كاين الفيديو غيديروا دابا يقول لكم دخلوا عندي ان شاء الله كل مره يبدا يدير في القناه ديالو كنتمناو تدخلوا عنده كاملين وتشتركوا عنده في القناه وهذا الشيء اللي كاين حنا جينا غير نوريو لكم الحقيقه ما بغينا والو غير الناس حيت جاو هجموا عليا بزاف الناس ما فاهمينش حيت كما القانون عند القاضي خص يسمع الجوج طرفين ماشي يسمع غير الواحد احنا قلنا لكم الحقيقه وتهلاو في راسكم الجمهور وقول لهم كلمه اخيره باش الكلمه الاخيره للجمهور الكريم تنحبكم والله يحفظ لكم والديكم والله يحفظ لكم اللي عندكم في خوتكم الله يخليه لكم وهذا الفيديو تنبغيه يشوفوا كل شيء اخويا حتى اللي ما شافوا صيفطوا عليه انا راه ما قاريش نتوما اللي عارف اللي قاري شي حاجه صيفطوا هذاك الشيء يصيفطوا العباد الله يشوفوا الحق باش يعرفوها ما ظلمتوا ما حتى حاجه ما قلت والو راه دارني تيلعب بيا تعمر ديك لاشي المزيان وهو قال جا ختم هو الاول قال لهم راه هذاك السيد بنتفارق معاه بغيت نشوف بنت ولا ولد باش نشوف